بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا بفضل الله عز وجل انتاج مؤسسه سامي الينزوري، تصنيع السلكات واقفاص الحمام والارانب والسمان. طبعا للانتاج بشكل عام كامل، الباب حجم كبير بتفوت التركه بكل اريحيه. المقاس هذا 60 ب 60، لكن موجود بالسوق معبي الاسواق منه مقاس 60 ب 60، لكن بفضل الله عز وجل التصميم الجديد اللي هو نظام فك وتركيب مثل نظام الاقفاص العصافير الايطالي. فجيب كيف بدك فك وتركيب، مثلا بدك طبقه، بدك طبقتين، بدك ثلاث، بدك اربعه، قد ما بدك احنا بنعطيك وبنشغل لك اياه 100% بالشكل هذا. هي ركب معنا هون، هاي بالصلاة على النبي ركب بتشيل، لا في رهطة ولا برعط ولا أي شيء، جامد 100%. سلك ثقيل نخب أول، مش سلك تجاري بفضل الله عز وجل. طبعا منه طبقة وطبقتين وثلاث طبقات وأربع طبقات، قديش بدك بتاخذ اللي بدك إياه. أنت مش ملزم تاخذ ثلاث طبقات أو أربع طبقات، بتاخذ على هوا الارتفاع المناسب بالنسبة لك.